عمي اناشد طرقعة الله، اناشد الكعبة، اناشد مصايب الله، الدولة، العيداني، هذا ذاك، شكو واحد بالدولة. عمي سووا لنا شارع رواتب البلدية. قصة انا بالسمعني ها راح يصعدونا 600 والاسمي 400. عمي سووا لنا شارع بالعباس، راح تصير حرب عالمية. كفيلكم الحسين ابا عبد الله، صار لنا قرن نخدم بهالدولة هاي، شنو اللي حصلناه؟ عمي مليان جزعنا. عمي يا الغداء انتم البرلمانيين، يا الغداء عدس فارغ، ياهو ياهو العيداني اللي طب مليارات اللواعي بالطوبة، ياهو عمي واحد ايش يحكي شطرقع وغير قطع الاراضي والجكسارات وضيف الله والتهوات، واحنا صار سنين بهالبلد نلطم العدي. تقتل نفسك وين تولي؟ تروح وين؟ تدخل جهنم، الله جهنم، وين تولي؟ بزعنا بالعباس، ملينا جزعنا، واحد ينتحر يقتل يلبس حزام ناسف لا حد يلومه. عمي صدق كذي صار لنا 7 سنين بالبلديه، طرقعت الله العامل مال البلدية بغير دولة راتبه مليار، واحنا هنا صار لنا قرن 300,000. دراجتك تعطل تصليح ب60,000، تطلب اجازه يغيبونك، والله ها 3 ايام اجازه بالشهر وانت عندك رصيد خير من الله. مال جايز بزعنا مليانة، ونوب يا جيت عنتك عليك طرقاعه كلها، عمال البلدية كلها تخب على 2000 دينار كرو ما حد عنده. العالم كله جزع، حرب عالمية راح تصير بالعباس هنا بالعراق وبكل الدول. عمي بزعنا، خرب ربها بالعيشه وخرب رب البلدية. يعني واحد يقضي عمره كله ب 300,000 وواحد راتبه 2.5 3، معاون المدير يجيني بالتسعة راتبه 2.5. جا ادري انت ربك واحد طرقاعه مال الله.